السلام عليكم ورحمة الله. بما أننا في كأس العالم، سوف نتعلم في هذا الفيديو فعلين باللغة الإيطالية. فعل الفوز فينشيري، فينشيري، عكسه فعل الخسارة بيردري، بيردري، فينشيري، بيردري، فوز، خسارة، فينشيري، اي بيردري، الفوز والخسارة. الآن سوف نرى تصريف هذه الفعلين في الماضي. كيف أقول أنا فزت، أنا ربحت؟ io ho vinto، io ho vinto، أنا ربحت. كيف أقول أنت ربحت؟ tu hai vinto، هي ربحت. lei ha vinto، هو فاز، هو ربح. lui ha vinto، نحن فزنا، احنا ربحنا. noi abbiamo vinto، انتم فزتم. voi avete vinto، هم ربحوا، هم فازوا. loro hanno vinto. سهلة. الآن نرى مثال في جملة. مثلا كيف نقول السعودية فازت، السعودية ربحت. l'Arabia Saudita ha vinto، ha vinto معناها هي فازت. lei ha vinto، هنا الضمير السعودية. l'Arabia Saudita ha vinto. كيف نقول مثلا السعداء ربحوا، السعوديون فازوا. هم فازوا، loro hanno vinto، hanno vinto، فازوا، ربحوا. الضمير هم، هما، hanno vinto. سهلة. أنا ربحت، ho vinto. أنت ربحت، hai vinto. هي ربحت، ha vinto. هو ربح، ha vinto. نحن ربحنا، noi abbiamo vinto. أنتم فزتم، أنتم ربحتم. voi avete vinto، avete vinto. هما ربحوا، هم فازوا. loro hanno vinto، hanno vinto ieri، ربحوا البارح. ieri hanno vinto، البارحة فازوا. ieri hanno vinto. الآن نرى تصريف الفعل الآخر وهو الخسارة perdere. سهلة. كيف نقول أنا خسرت؟ io، أنا، io خسرت. ho perso، ho perso، أنت خسرت. tu hai perso، hai perso، هي خسرت. lei ha perso، ha perso، هو خسر. lui ha perso، نحن خسرنا. noi abbiamo perso، أنتم خسرتم. voi avete perso، هم خسروا، هما خسروا. loro hanno perso. سهلة. الآن نرى مثال آخر. مثلا قطر خسرت، قطر a perso. لاحظ السعودية فازت، a vinto، قطر خسرت، a perso، أنا ربحت، أنا فزت. o vinto عكسها أنا خسرت، o perso. سهلة. حاول أن تحفظ فقط o i a abbiamo avete hanno، والفعل لا يتبدل. vinto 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 vinto، o vinto، hai vinto، ha vinto، abbiamo vinto، avete vinto، hanno vinto. أيضا perso لا تتبدل، يتبدل فقط الضمير. o perso أنا خسرت، hai perso أنت خسرت، ha perso abbiamo perso، avete perso hanno perso. مثلا القطريين خسروا،
hanno perso, معناها هم خسروا. loro hanno perso, hanno perso. لاحظ معي الآن كيف تقول المغرب خسر. المغرب خسر. il Marocco, المغرب خسر. ha perso, ha perso. عكسها المغرب فاز, المغرب ربح. il Marocco ha vinto, يعني هو ha vinto, lui ha vinto. il Marocco ha vinto. سهلة. مثلا السعودية ربحت. ha vinto, السعودية خسرت. ha perso, أنا ربحت. ho vinto, أنا خسرت. ho perso. أيضا سهلة. إذا أردنا أن نقول ربحنا, يعني نحن ربحنا. abbiamo vinto, abbiamo vinto. ieri abbiamo vinto, البارحة فزنا, البارح ربحنا. abbiamo vinto. عكسها خسرنا. abbiamo perso, abbiamo perso. سهلة. الآن نقوم بآخر مراجعة. أنا فزت. ho vinto. أنت فزت. hai vinto. هي فازت. lei ha vinto. هو فاز. lui ha vinto. نحن فزنا. abbiamo vinto. أنتم فزتم. avete vinto. هم فازوا. hanno vinto. عكسها أنا خسرت. ho perso. أنت خسرت. hai perso. هي خسرت. ha perso. هو خسر. ha perso. نحن خسرنا. noi abbiamo perso. أنتم خسرتم. voi avete perso. هم خسروا, يعني هم loro. hanno perso, hanno perso. خسروا, hanno perso. سهلة. الفعل المتجرد فعل الربح الفوز. vincere, vincere. فعل الخسارة. perdere, perdere. آخر مثال نستخدم الأفعال المتجردة. يجب علينا أن نفوز, خاصنا الربح. dobbiamo vincere, dobbiamo vincere. لا يجب علينا أن نخسر, ما خصناش نخسرو. non dobbiamo perdere, non dobbiamo perdere. dobbiamo vincere. Oggi contro la Croazia dobbiamo vincere. اليوم ضد كرواتيا يجب أن نفوز. oggi dobbiamo vincere. forza Marocco, andiamo Marocco. dobbiamo vincere, يجب أن نفوز.